Deux personnes par table. بسم الله، السلام عليكم les clients تاعنا، كي راكم دايرين؟ غاية لاباس، صباح الخير والربح والورد، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. عاودنا ولينا معاكم ب live جديد، على بالي بلي طولنا عليكم بزاف هاد الخطرة، mais جبنا لكم l'affaire شابه، électroménager تاني، السومه كيما العادة و la qualité تاني، ما ننسوكمش حاجة top اللي تديها تعمر بها دارك وما تندمش عليهم. فوت اخي، روح روح، معليش. يطلعوا معنا شوية les clients، شوية les vues، شوية les abonnés، ونبداو نوريكم شرا كاين جديد جديد. غير profiter باش تعمر الكوزينة، تعمر الدار، راه كاين صوالح شابين ما شاء الله، تدي ما تندمش، تدي حاجة لي راه كاين les bras mixeur كما العادة، تدي حاجة اللي تستفاد بها. راه كاين les bras mixeurs، راه كاين les batteurs، راه كاين blender، راه كاين كاع les électroménagers اللي تسحقوهم واللي وصيتونا عليهم، bien sûr تاني جبناهم لكم. هيا بسم الله، باش ما نطولوش عليكم خوتي، غادي نبداوكم منا بال bouilloire ونروح. راه كاين هذا ال bouilloire هاو électrique شباب بزاف، هذا اللي حاملينو. Ça va، لاباس؟ Premier étage. راه كاين هذا bouilloire اللي حمي الماء، راه disponible، فيه كاع les couleurs كيما راكم تشوفوا، فيه ال vert pistache، فيه الموف، فيه ال noir inox صح، فيه الباج. هذا السومه تاعه 270، 270 voilà électrique. هذا تبرونشي la prise، هذا تعمره بالماء هنا، جي inox داخل كيما راكم تشوفوا، تعمر الماء ديرة هنا، يقعد يا ربي 3 minutes الماء يولي يطبخ بالخف، même pas 3 minutes. صاي شغل هذا ننصحكم به، هذا كي تعمره toujours، كي تعمره وتحمي الماء، كي تخوي par exemple ما راه حامي، هو راه حامي، كي تخوي toujours خلي شوية، خلي شوية ماء، تخويش كاع يقعد ينشف يقعد يغلي وحده، toujours خلي شوية ماء، وكي تحس باللي ça y est c'est bon برد، فرغه ونشف من الداخل، باش toujours نقولوا حنا استحفيظ، بس استحفظت عليه. هذا يدير 207 هاي، وكاين هذا inox يدير 230، هذا ثاني غير كيفاش، ولا هذا جي inox، هذا يدير 230 mille، 230. واه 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 راه تما privé. راه كاين هذا batteur يدير 210 mille، معليش هذا يدير 210 الف، فيه 400 واط. لا شباب بزاف، فيه double fouet، فيه هذا الموديل وفيه هذا، هذا يدير 210 الف، 210 mille. اليوم ما راش كاين les vues معانا، كاع راكدين واقيلو، بكرنا عليكم بال live، داري غير ندير live يطلعوا معانا 200 300، غير صحاب partage وراكم بارطاجوا لنا ال live. راه كاين هذا موديل الزوج 165، 165 mille، هذا فيه 450 واط على couleur تاعه، هذا يدير 165 الف. كاين هذا موديل الزوج يدير 250 mille، 250. هاد الاسعار خوتي، هاد الاسعار دور l'Algérie complète وما تلقاهاش عند grossiste، ما تلقاش هذا السعر، هذا batteur بهذا السعر ما تلقاهش. انا داير لكم سومه تاع grossiste، تاع تحت ال grossiste، تحت la maison تاعهم. صاي انا داير لكم السعر جد منخفض. هذا 250، ها فيه 300 واط شباب بزاف، فيه double fouet، فيه هذا الموديل وفيه هذا، فيه support تاعه. عاود نقول لكم 250. كاين hachoir هذا بوسطون تاني شباب، هذا يدير 260، mini hachoir تاع بصل طوماطيس تو، فيه quatre lames، هذا يدير 260. عاودو نروحو لكم hachoir هذا تاع الزجاج، كاين بزاف سقساونا عليه، هذا يدير 335. هذا الزجاج بال inox، هذا شباب فيه deux vitesses. 335. وفيه في الغوج كما 335. راه كاين centrifugeuse، هادي دير 1 مليون 460. هذا شابو، هادي دير جلاخ وحدها ولا jus وحده. كاين هذا الموديل اللي يدير 450، صغير عليها. خوتي، كي تعجبكم حاجة اش ديروا؟ ديروا لها capture d'écran باش كي تجي تورينا نورو لك الموديل اللي تحوس عليه. كاين هذا الموديل الزاوج يدير 540، فيه 400 واط. كاين هادي presse à grains، وكاين هادي centrifugeuse واحدة اخرى تاني كبيرة دير 600 mille. نروحو لكم bras mixeur. Bras mixeur كاين هذا الموديل يدير 350، فيه 600 واط، inox، شباب بزاف، فيه deux vitesses. هذا يدير 350. كاين هذا موديل زوج يدير 185 mille، 185، فيه les couleurs تاعو، 185. ميتي سمارت، هذه la marque شابه، جبنا لكم فيها في البانيناز وكاع. كاين هذا موديل ثالث ديال 360، 360. ام منال، ورينا panineuse الله يحفظك. Panineuse ما بقاتش مدام. هذا يدير 360. وكاين هذا الموديل ثاني. كاين هذا اللي سقستونا عليه ثاني، bras mixeur multifonction. هذا فيه bras mixeur، فيه hachoir، فيه fouet، هذا فيه blender. هذا يدير 410 mille، 410,000. هذا شباب بزاف، فيه 700 واط، مجهد شباب. نصحاب les restaurants ولا يسحقوه هذا يخدمو به. الحداد ما راهش باقي بزاف، 355، زدنا نقصنا في السومه، 355. وراه كاين pétrin تاني، pétrin كاع راهم disponibles. وراه كاين جديد باذن الله، نعاود لكم ال live والسلام ومرة قادمة ان شاء الله. ما تنساش خوتي partage، تدخل la page، دير j'aime، abonner، وغادي ندير لكم live باش كل ما تكون كاينه l'affaire شابه تكون انت اول مشاهد معنا. نقول لكم السلام. وراه كاين les promotions في ال électro، في ال détergent، راه كاين في ال détergent، راه كاين بزاف les promotions في les produits. وراه كاين تاني في ال produits cosmétiques، راه كاين في الشوكولا. ديروا لنا promotion في المواعين جنة فردوس ان شاء الله. كاين هادو les plats، هادو زوج ب 115، هادو تاني شابين بزاف، زوج ب 115، ما راهش باقي بزاف تاني. ايوا السلام خوتي.